حبايبي خلصنا مع حضراتكم ادي محشي البتنجان ومحشي الفلفل، والفرخه حمرناها، الديك البلدي حمرناه، والطرش ده انا عاملاه هنا في البيت يا حبايبي بس ما عملتش الفيديو بتاعه. وادي الليمون، وادي شكل المحشي من الداخل اهو، بسم الله ما شاء الله، مستوي ومفلفل، والبتنجانه ما شاء الله مستويه وزي الفل. بالهنا والشفا على كل اللي هياكل، واتمنى من الله تشتركوا في القناة، ولو عجبكم الفيديو مش تنسوني بلايك يا حبايبي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنذبح مع حضراتكم الديك البلدي ده. طبعا احنا عرفناكم قبل كده طريقة الذبح ازاي، سواء فرخة بلدي سواء فرخة بيضة. وديه النهاردة هنذبح الديك ان شاء الله، برضو هنذبح في الفرن. انا اسفة جدا للصوت هو مش عاوز يسكت. ماشي، طبعا دي الديك البلدي لان هما اتنين فوق مبهدلين بعض الصراحة. هنذبح دي دلوقتي باذن الله. هنذبحه طبعا لان ممنوع الذبح على اليوتيوب. هذبحه وارجع لحضرتك. اهو ما شاء الله على وشه، ما شاء الله. دلوقتي رجعت لكم يا حبايبي بعد ما ذبحت الديك ونضفته وخليته زي الفل. طبعا زي ما انتم شايفين دي ديك بلدي اللي كان على السطح، وانا وريته لكم. وادي راس الديك اهي. فاحنا الحشوه بتاعته عباره عن ايه؟ زي ما انتم شايفين حاطه حته زبده بلدي، حته زبده وسيبها تسيح اهي زي ما انتم شايفين حضراتكم. وهنزل بعد كده الكبده والقناصه والخصيه بتاعته، الكبده والقناصه اهي حضراتكم، والقلب اهو. هنزل اول حاجه بيهم واعلي النار شويه. بسم الله، شكل خفيت النار. بسم الله. زي ما انتم شايفين حضراتكم. وطبعا بنزل بالفلفل الاسمر، وطبعا بنزل برضو بشويه الملح. بسم الله. بنزل بالملح اهو زي ما انتم شايفين يا حبايبي. هدني مع الكبده كده لحد ما تبدا لونها يتغير. وهنزل بعد كده بالبصله، انا مخرطه البصله اهي ومجهزاها. وادي الرز. طب الرز قد ايه؟ نص كوبايه رز، نص الكوبايه اللي انا بشرب بها الشاي يا حبايبي، لان ما احطش كوبايه كامله لان في بصل وفي كبد، فدول هيعملوا معايا كميه. فزي ما انتم شايفين حضراتكم اهو. المرحله دي يا حبايبي، في المرحله دي هنزل بالبصله، البصله اللي انا مقطعاها هنزل بيها. ماشي. وهنزل بنص كوبايه الرز دي عشان هحشي الديك بيها يا حبايبي لانه ديك بلدي. بسم الله. اخليهم ياخدوا كده تشويحه مع بعض، وهنزل عليهم بنص كوبايه ميه. زي ما انتم شايفين نص كوبايه ميه، علشان ده ديك بلدي شمرت. لو ديك عتيق ما كنتش شوحت الرز، كنت حطيت الرز على طول، لكن عشان هو شمرت فالرز ما ينهضش يستوي فيه، هو يستوي والرز ما يكونش لسه استوى. لما الرز يتشرب باذن الله وارجع لحضراتكم وانا بحشي الديك. اول حاجه يا حبايبي انا فتحت خلصت الديك اهو. هبدا احشي بين الجلد وبين اللحم زي ما انتم شايفين حضراتكم اهو. بسم الله. هحشيه يا حبايبي وارجع لكم.
دلوقتي يا حبايبي انا حشيت بين الجلد وبين اللحم، بين الجلدة وبين اللحمة، وحطيت شوية جوه البطن، وارجع احط الرجل دي ادخلها اضغط عليها جامد. هتاخد وقت بس معايا عشان دي ديك بلدي. هدخل الرجل دي في فتحة الشرج بتاعته. ادي اول رجل دخلتها، والرجل التانية بدخلها. ربنا يعيني بقى، عملها مع نفسي. الجناح بجيبه كده، والجناح بجيبه كده لورا. دلوقتي يا حبايبي انا الحمد لله حطيت الرجلين اهمن. لازم تحط رجلين كده، والجناح ده تجيبيه كده ورا، والجناح ده تجيبيه كده على ورا. خلاص كده الديك قدام حضراتك اهو. دي ديك بلدي. احطه في الميه، طبعا الميه بتغلى اصلا، واحط عليه. انا ما بحبش الصراحه احط غير فلفل اسود وملح بس وبصل. في ناس انا بشوفهم يا حبايبي يحطوا طماطم، وناس بتحط جزر. انا الصراحه ما بحبش احط غير البصل والفلفل الاسمر والملح. طبعا ده سواء ديك بلدي، سواء فراخ بيضه، بنحط الملح معاها على طول من اول ما نحطها. طبعا اللحمه بتنحط بعد ما بتستوي، لكن بالنسبه للفراخ البلدي او الفراخ البيضة بنحط الملح على طول. وطبعا النار تبقى عالية، اول ما تفور نروح موطين النار عليها. طبعا الديك قدام حضراتكم اهو. هقفل عليه بسم الله، واول ما احس انه فار بروح موطيه النار عليه. طبعا يا حبايبي انا هعمل مع المحشي، قصدي مع الديك هعمل محشي. طبعا انا خدعت التخديعه اهي. برجع احط الرز عليها وهي على النار. هحط الرز على التخديعه وهي على النار، لكن ما بحطش الخضره. بحط الرز على النار ياخد تشويحه مع التخديعه وايه، وارجع انزله. والخضره بعد ما التخديعه والرز ينزلوا من على النار بروح حاطه الخضره زي ما انتم شايفين حضراتكم كده. دي طبعا بتدي طعم رائع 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 للمحشي الصراحه. بسم الله. دلوقتي يا حبايبي الرز خد تشويحه مع التخديعه اهو، وهنزله. ولما يبرد هحط عليه الخضره. خضره عباره عن شبت وبقدونس وكزبره والنعناع ناشف هحطه عليها لسه اهو زي ما انتم شايفين حضراتكم. طبعا كل ما كانت الكزبره كتير كل ما كانت اطعم. انا طفيت كده على الرز. وادي النعناع يا حبايبي، نعناع ناشف. لو عندي اخضر كنت حطيت اخضر، يعني لو عندك اخضر حط اخضر، عندك ناشف حط ناشف. وبحط الفلفل الاسود اهو زي ما انتم شايفين حضراتكم اهو، فلفل اسود. وبحط طبعا الكمون. اي محشي طبعا لازم اساسي عنده الكمون اهو زي ما انتم شايفين حضراتكم. واظبط الملح وابدا في الحشو، ولما اخلص هوريكم حضراتكم. ادي المحشي اللي انا جايباه، محشي ده نقول عليه مزهر او خد الجميل. ده بنقول عليه مزهر او خد الجميل. وده بتنجان اسمر، الاتنين بسعر واحد، دي ب5 جنيه الكيلو ودي ب5 جنيه. وطبعا الفلفل الكيلو كان ب10 جنيه. طبعا دي فلفل بلدي. اخلص الحشو وارجع لحضراتكم. دلوقتي رجعت لكم يا حبايبي بعد ما خلصت حشي البتنجان والفلفل. طبعا نعلي النار، وحطيت الحله اهو على النار زي ما انتم شايفين حضراتكم. واحط عليها حاجه عشان وانا بحط الشوربه ما تنزلش تفحر المحشي. لازم تحط كده طبق يا حبيبه قلبي، وانت بتحط الشوربه تحط الشوربه تنزل فوق الطبق.
بسم الله. طبعا الشوربه ملحها مظبوط زي ما انتم شايفين حضراتكم اهو. طبعا انا طلعت الديك، انا واخده شوربه الديك يا حبايبي، وهوريكي مقدار الشوربه تبقى قد ايه. طبعا لما بحط كده عشان زي ما انا قلت لحضراتكم ان المحشي الشوربه وانا بحطها ما تفحرش المحشي وتطلع الرز منه. بسم الله. بسم الله. لما بحط بالكبشه بحط بين الصوابع وبعضها، ما بحطش فوق الصابع مباشره اهو زي ما انتم شايفين حضراتكم. الصابع يبقى متغطي 3/4 الصابع زي ما انتم شايفين كده، واهز الحله زي ما انتم شايفين المقدار اهو. زي ما انتم شايفين المقدار اهو. احط كبشه كمان وكده خلاص. نرجع لحضراتكم ان شاء الله لما المحشي يستوي نوريه لحضراتكم. يا حبايبي خلصنا مع حضراتكم ادي محشي البتنجان ومحشي الفلفل، والفرخه حمرناها، الديك البلدي حمرناه، والطرش ده انا عاملاه هنا في البيت يا حبايبي بس ما عملتش الفيديو بتاعه. وادي الليمون، وادي شكل المحشي من الداخل اهو. بسم الله ما شاء الله مستوي ومفلفل، والبتنجانه ما شاء الله مستويه وزي الفل. بالهنا والشفا على كل اللي هياكل، واتمنى من الله تشتركوا في القناه، ولو عجبكم الفيديو مش تنسوني بلايك يا حبايبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.